بونجور مي شيرز élèves. Alors في هذا الفيديو غنديرو التتمة ديال الدرس اللي بديناه في ديال الهواء من حولنا l'air qui nous entoure. Alors في لا فيديو بريسيدونت كنا تعرفنا على qu'est-ce que c'est que l'atmosphère، شنو هو l'atmosphère، quelles sont ces différentes couches، شنو هما الطبقات اللي كيحتوي عليها، وشفنا لي بروبريتي او لي كاركتيرستيك دو شاك كوش، يعني الخصائص او المميزات ديال كل طبقه. تعرفنا على طبقه الاوزون، لا كوش دوزون، شنو هو الدور ديالها. تعرفنا على يعني درجه الحراره، يعني كل ما ارتفعنا يعني في هذا الغلاف الجوي. Très bien. Alors هنايا في هاد لا بارتي نيميرو 2 غنتعرفوا على لي موفمون دو لير، يعني حركات الهواء. يعني الهواء تيقوم بواحد الحركات غادي نتعرفوا عليها، ونتعرفوا كذلك على كيف تنشأ الرياح. يعني غادي غنخليها في لا تروازيام بارتي. الوغ هنايا في هاد لا بارتي نيميرو 2 لاحظوا معايا موفمون دو لير دون لاتموسفير، يعني حركة الهواء في الغلاف الجوي. وعندنا كذلك نيسانس دو فون، يعني هاد الحركات ديال الهواء هما اللي كيؤديو الى نشأة الرياح او نشوء الرياح او الريح. مفهوم؟ اذا هادشي علاش غنتعرفوا على شنو هما هاد لي موفمون دو لير وكيفاش كيساهموا باش تيشكلوا لنا الرياح. تري بيان. الوغ لي موفمون فيرتيكو دو لير، يعني الحركات العمودية للهواء. إذن الهواء تيقوم بحركات عمودية. غنشوفو شنو هو السبب ديال هاد الحركات العمودية. Je pose une question: comment mettre de l'air en mouvement vertical؟ يعني كيفاش ندير الهواء، يعني الهواء كيقوم بواحد الحركة، او انا نخلي الهواء يقوم بواحد الحركة افقية. الوغ كيفاش، او عفوا عمودية فيرتيكال، كيفاش نقدر انا يعني نخلي الهواء يدير ليا واحد الحركة عمودية. الوغ توجور هنا جو بروبوز اون ريبونس، يعني غنقترح واحد الجواب. اذا الجواب اللي غنقترح هنا يقدر يكون صحيح، يقدر يكون خاطئ. اذا هذا جوست اون بروبوزيسيون. on augmente sa température. إذا يعني نرفع من درجات الحرارة ديالو. إذا غنشوفو هادشي واش صحيح ولا خطأ. تري بيان. الوغ هنا عندي اون اكسبيريونس، واحد التجربة، يعني جو رياليز اون اكسبيريونس. غنقومو بهاد التجربة هادي. لاحظوا هنايا عندنا هاد لي بوجي، هاد الشمعات، وعندي هاد المروحة، هاد الكاريون سميتها كاريون دي زونج. قال لك هنا بلاصي لو كاريون او ديسو دي بوجي، يعني هاد الكاريون هادي غنحطوها فوق هاد لي بوجي هادو، هاد الشمعات. سورس دو شالور، يعني مصدر الحرارة. شكون هما هاد لي بوجي، هما اللي كيعطيونا الحرارة. اوبيري دون اون اتموسفير كالم، يعني غادي نقومو بهاد التجربة في واحد، يعني لاتموسفير هنا، يعني تنقصدو بلاتموسفير يعني بواحد يعني يعني تيكون الجو هادئ. مفهوم؟ اذا الجو هادئ ما تيكونش عندي واحد يعني تيار هوائي، يعني الريح ولا شي حاجه. مفهوم؟ هنا قال لك با دو كورون دير، يعني ما كاينش الكورون دير، تيار الهواء ما كاينش. الومي لي بوجي، يعني غنشعلو هاد لي بوجي. اذا شنو غنلاحظوا باش غنشعلو هاد لي بوجي؟ غنلاحظوا ان هاد المروحه او هاد كاريون دي زونج غتقوم بواحد الحركات. مفهوم؟ اذا الحركه هما دايرين السهم ديالها، يعني غدور من عكس عقارب الساعه. مفهوم؟ اذا غدور بحال هكا. اذا شكون اللي خلى هاد المروحه هادي تدور، يعني تقوم بحركه الدوران او موفمون دو روتاسيون؟ شكون اللي خلاها؟ اذا هو الهواء. يعني هاد الهواء هذا لاحظوا معايا هنايا باش عندنا هاد لي بوجي، يعني سخنوا ليا الهواء اصبح يعني ساخن، ولا اير شو، تنقولوا اير شو يعني هواء ساخن. والهواء الساخن باش تيسخن يعني كيرتفع الى اعلى، مونت اون هو، يعني باش كيطلع الفوق، يعني كيقوم بواحد الحركة عمودية. يعني هاد الحركة اللي كيقوم بها الهواء يعني كتخلي هاد المروحة يعني تقوم بواحد الحركة ديال الدوران. مفهوم؟
إذا هنايا والهواء باش كيطلع من واحد المنطقة يعني باش يكون ساخن كيرتفع لأعلى، متيبقاش في الأسفل، مفهوم؟ يعني باش تيكون في الأسفل تيشكل ليا واحد المنطقة تنسميوها زون دو باس بريسيون، يعني منطقة ذات ضغط منخفض، مفهوم؟ بحال الشكل ديال باش كتمشيو للحمام، يعني باش كتمشيو للحمام يعني داك الهواء الساخن هو تيكون الفوق، باش خصك تجلس في الأرض يعني عاد تنقولوا يعني تتحس شوية بالبرودة، مفهوم؟ لأن الهواء ما كاينش داك الهواء الساخن ما تيكونش بزاف لتحت يعني تيكون الفوق، مفهوم؟ إذا هنايا نجاوب على هاد لي كيسيون. pourquoi le carillon se met-il à tourner علاش هاد لو كاريون هادي يعني ولات كدور à cause du mouvement vertical de l'air يعني بسبب الحركة العمودية للهواء، مفهوم؟ qu'est-ce qui se passe quand on allume les bougies شنو كيحدث باش كنشعلو هاد لي بوجي هادو alors l'air devient chaud يعني الهواء تيولي سخون et s'élève ويصعد et crée une zone de basse pression اذا هاد بي ما كملتهاش pression هو الضغط، اذا الهواء باش كيصعد يعني كيشكل ليا واحد تيخلي بلاصتو يعني ماشي ديك البلاصه فين كان فيها ما تتبقاش الهواء يعني هذيك البلاصه كيولي فيها ضغط منخفض، مفهوم؟ اذا هنايا لا troisième question l'air qui se réchauffe devient plus léger قالك هنا الهواء الذي يتم تسخينه يصبح يعني اخف يعني تيولي خفيف il prend plus de place que fait-il يعني هنا قالك تياخد بزاف ديال البلاصه وشنو كيدير، اذا هنايا il monte en haut يعني باش كيسخن الهواء كيطلع للأعلى يصعد إلى الأعلى، هذه قاعدة الهواء باش كيلا سخناه تيطلع للأعلى بحال مثلا باش نديرو يعني تنسخنو مقراج ديال الماء ولا شي حاجة يعني تيخرج داك البخار يعني راه هواء هذاك ساخن، مفهوم؟ إذا كيسخن تيطلع للأعلى مفهوم et crée une zone de basse pression يعني يعني تيخلق ليا واحد المنطقة دو باس بريسيون يعني الضغط ديالها منخفض، مفهوم؟ اذا غنتعرفوا كيفاش يعني داك الهواء يعني باش تيطلع الفوق، لاحظوا معايا هنايا ها هو ليغ شو طلع الفوق وهنا البلاصه ديالو يعني اصبح الضغط هنا منخفض، ولكن هنا باش تيطلع الفوق الهواء باش كيطلع الفوق يعني شنو لاحظنا حنايا درجه الحراره في الطبقه ديال التروبوسفير ديال الغلاف الجوي يعني كل ما ارتفعنا اون التيتود يعني في الارتفاع كل ما طلعنا الفوق يعني هو درجه الحراره كتنقص يعني داك الهواء باش غيسخن غيطلع الفوق شنو يوقع ليه غيبرد، ها هو ليغ فخوا هاد ليغ فخوا غيعاود ينزل وباش غينزل غيشكل ليا واحد المنطقة الضغط ديالها مرتفع اوت بريسيون، مفهوم؟ اوت بريسيون، مفهوم؟ اذا هادشي غير تنحاول نشرحو لكم هما يعني راه فهاد لابارتي ما خصنيش نشرحو ولكن ماشي مشكل، اذا اوت بريسيون وهنايا كنعرفوا واحد القاعدة عامة يعني الهواء تنتقل من المنطقة ذات الضغط المرتفع إلى المنطقة ذات الضغط المنخفض، إذا الهواء باش تيكون هنايا ها هو الهواء ها هو باش نزل هنا شكل ليا واحد المنطقة الضغط ديالها مرتفع، إذا غينطلق غيتحول من لهنا لهاد المنطقة اللي فيها الضغط كبير للمنطقة اللي فيها الضغط صغير، مفهوم؟ منخفض، اذا هذا هو الرياح، هذا هو الريح تنقولوا حنا الريح يعني واحد تكون عندي مثلا في واحد المدينه الهواء مثلا بارد غينزل لتحت يعني الضغط كي تيكون منخفض عفوا مرتفع، واحد المدينه اخرى الهواء في يعني درجه الحراره سخونه الهواء غيطلع فوق يشكل لي ضغط منخفض يعني والهواء في هذه المنطقه هذه اللي فيها الضغط مرتفع غينتقل للمنطقه اللي فيها الضغط منخفض وتيتشكل عندي تما الرياح، اذا هذه الحركات ديال الهواء حركه عموديه وحركة أفقية هي اللي كتؤدي إلى نشوء الرياح، مفهوم؟ إذا عقلوا على هاد المبدأ مزيان يعني الهواء كينتقل من المنطقة بحال مثلا باش تكونوا في الحمام يعني باش تيكون الضغط والحمام عامر يعني شي شامبر فيها يعني الحمام فيها عامر والناس بزاف إذا تيكون الضغط اذا نتوما شنو كديروا اعتبروا راسكم نتوما هما الهواء يعني كتمشي للمنطقه اللي ما فيهاش بنان بزاف اللي ما فيهاش يعني الضغط بزاف يعني تتخرج، اذا كذلك الهواء هذا الشيء اللي كيدير يعني تيمشي من المنطقه اللي فيها الضغط المنخفض المرتفع عفوا الى المنطقه اللي فيها الضغط منخفض، très bien.
Alors هنا je retiens les mouvements verticaux de l'air الحركات العمودية للهواء sont dues aux variations de température يعني تحدث بسبب تغيرات درجة الحرارة qui entraîne des variations de pression. هاد تغيرات درجة الحرارة كتأدي بدورها لتغير في أو تغيرات على يعني على مستوى الضغط، يعني تغيرات في الضغط، يعني كل ما تغيرت درجة الحرارة مثلا هنايا درجة حرارة الهواء هنا يعني ارتفعت، طلع الهواء يعني هنا الهواء الضغط هو ينخفض، عاوتاني هنا الهواء يعني هنايا درجة الحرارة كي دايرة في هذه المنطقة منخفضة، يعني الهواء نزل لتحت، يعني هو يغير لي الضغط أصبح هنا مرتفع، مفهوم؟ l'air chaud plus léger يعني الهواء الساخن plus léger تيكون أخف من الهواء البارد، إذا plus léger se détend يعني se détend يعني كيرتفع et s'élève et crée une zone de basse pression يعني كيرتفع للأعلى وبلاصتو ديك البلاصة اللي تيكون فيها يعني انتقل منها ما بقاش يعني ولا هنا الضغط منخفض، مفهوم؟ باغ كونطخ يعني على العكس l'air froid الهواء البارد بلو لوغ يعني تيكون أثقل من الهواء الساخن سو طاس يعني كينزل لتحت يعني تينزل سو طاس فيغ لو با يعني إلى نحو الأسفل إكخي يعني الهواء باش كيتجمع ليا هنايا عاوتاني تيشكل ليا واحد الضغط إكخي إن زون دو هوت بريسيون يعني تيشكل ليا واحد المنطقة الضغط ديالها مرتفع، مفهوم؟ اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي مزيان. الوغ يعني باش ما يجيش لا فيديو طويله يعني غنخلي لابارتي الاخرى غنديرها في فيديو بوحدها.